سلام البنات، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير على بركة الله. صلوا على النبي وسلموا تسليما. اليوم هاد الصبيحة راهي شتيوة، اللهم صيبا نافعا. جيت نفكركم بواحد المقبلة أو وصفة خفيفة جزائرية تقليدية بدون اللحم بدون دجاج، وتجي بنينة كما يقولون الزمان الجزر يقوي البصر. فوالا حندير معكم شرمولة زرودية أو زرودية مشرملة. كل منطقة تختلف عن الأخرى في الطياب تاعها، كاين اللي يقليها ومن بعد يشرملها، كاين اللي يفورها ومن بعد يشرملها، كاين اللي يرميها مباشرة في الدرسة وتطيب وتطول شوية وتجي كذلك بنينة. يعني كلا يعني كامل الحالات تجي زرودية مشرملة بنينة. اليوم حنديرها لكم بطريقتي، تجي بزاف بنينة وتقدري تاكليها باردة ولا سخونة. الوغ المقبلة زرودية مشرملة، قطعت زرودية نقيتها قطعتها، شوفوا دي رونديل، لكن درتها خشينة، حطيتها في الكسكاس. ندير كمية من الماء في القدرة ونحط الزرودية تفور. انا درت واحد كيلو ورطة هكذاك. نضيف شوية ملح هكذا من الفوق برك باش ما تفورش مسوسة. فوالا ونغطيها ونخليها تفور ونروحوا مع بعض لطاولة العمل نوجدوا الدرسة تاع زرودية. مش نحتاج مقلة تكون ثقيلة. فوالا عندي كمية من الدرسة أنا ديما نقول لكم بلي نوجدها من قبل ونحطها في علب في الثلاجة تبقى هي. الثوم راس ثوم وشوية ملح وفلفل دريس، ندرسو هكذاك، ما ندير لا كمون لا كروية. ومن بعد كي نبدا ندوزن الأكلة اللي فيها الكمون نزيد لها الكمون واللي فيها الكروية نزيد لها الكروية. عندي ملعقة أكل كبيرة طماطم مصبرة، عندي زيت وعندي الخل. هادو هما المقادير تاع الزرودية مشرملة. مع الاخر نواسولها حشيش مقطفة، وكاين اللي يدير لها المعدنوس. والتوابل، في التوابل عندنا فلفل عكري وعندنا الكروية ضروري تكون في الزرودية مشرملة. اي حاجة مشرملة سواء زرودية مشرملة كبدة مشرملة توجور تكون الكروية. هكذا ندير كمية لا بأس بها. فوالا ومباشرة إلى الفرن. ندير الزيت يسخن نوعا ما، ومن طون البنات الزرودية راهي قريب طيب لي. فوالا ما نخلوهاش حتى تذوب من بعد تفتت في الدرسة، طيب نوعا ما ومن بعد تكمل طيب مع الدرسة ديالها. نفرغ الدرسة لما كانت واجده درسوها في المحاز. ما درتش الماء البنات كما راكم تشوفوا. فوق الدرسه نزيد شويه كرويه. فوالا نزيد لها بنه على بنه، ملعقه صغيره فلفل عكري، بيان سور شويه ملح، ما نكثروش بزاف لان كي درنا الزروديه تفور الجزر درنا كميه من الملح. فوالا نخلط الدرسه ومن فوق راهي النار قليله باش ما تنحرقناش الدرسه تاعنا. فوالا هكذايا. دائما ملعقه سيليكون او لو تاع خشب، ملعقه خشبيه باش ما تكرط لكمش الكاسرونه او الطنجره تاعكم. شوفوا الدرسه تاعي ما درتلهاش كامل الماء، نخليها تتقلى ملح. نولي لطاولة العمل. الدرسة تاعنا يتقلى، ملعقة طماطم مصبرة حندير لها كمية من الماء ونحرحرها هكذا باش ما تقرصناش. نحرحرها في الماء ونضيفها للدرسة تاعنا. حنفرغ لها هذه الكمية من الماء والطماطم المصبرة. فوالا شوفوا كيفاش الدرسة تقلات. هنا سر البنات على الأكلات الشعبية الجزائرية التقليدية في التقلية تاعها. شوفوا كيفاش راهي خاطرة ما درناش الماء بزاف. فوالا نخليها تغلي برك. نطلعوا على الزرودية ولا طابت بسكين هكذايا. شوفوا راهي طابت البنات هكذايا. نطفوا عليها، ندير القفه المنمر الله في القدره. قالت لي الدرسه نقصت الفرن وراهي ابتي شو كيما راكم تشوفوا. الزروديه راهي تفورت البنات. نفرغها البنات في الدرسه، ما نضيفش الماء. فوالا نحادر عليها الحبه تاعنا باش تقعد الشكل تاعها شباب. علاش قلت لكم نقطعوها خشينه باش ما تتفتتناش في الدرسه. نفرغ الكميه كامل. فوالا
فوالا أنا فرغت الكمية ونحاول زرودية ندخلها الدرسة كامل. واحد الريحة يا البنات أنا نقول لكم تهبل بالسياس عليها. شوفوا الدرسة كيفاش راهي. نخليها تقلى باش نمرقها نوعا ما نسحقوش الماء بزاف فيها. فوالا تتقلى مليح كما راكم تشوفوا وهي النار قليله. هنا نمرق شويه برك. بسم الله. الماء يكون دافي شويه. شوفوا ما درتش بزاف. نخلط من تحت للفوق كما راكم تشوفوا ونخليها تتجمر براحتها. اكدوا للبنات الماء ما نديروش بزاف. الجزر ماشي كيما البطاطا تشرب الماء، نديرو كميه قليله باش تقعد لنا المرقه خاتره. نغطيها ونخليها طيب براحتها. شوفوا الزروديه شرمله كيفاش طابت لي. فوالا ما تفتتليش. شوفوا المرقه راهي خاتره بسم الله ما شاء الله. نطفي عليها ونتلاقاو في طبق التقديم. فوالا البنات هذا هو الشكل النهائي تاع زروديه مشرمله او شرموله الجزر. فوالا ندير لها كاضافه شويه حشيش مقطفه ولكم الاختيار. نزيد لها كذلك شويه كرويه من الفوق ابان. فوالا زروديه مشرمله أكلة شعبيه جزائريه تاع امهاتنا بزاف بنينه بدون لحم بدون دجاج وتجي بنينه. شوفوا القوام تاعها كيفاش البنات. شوفوا المريقه تاعها كاش راهي مجمره تحب ليدام. فوالا تحب ليدام. قابلتها بشويه فيونداشي بالبصل قليته بالبصل ودرت له البيض مع خبز اليقطين اللي درتو معكم. شوفوا مالغري صباح شوفوا كاش راهو طري بزاف بنين. كاين اللي يدير لها من الفوق زيت الزيتون. كل واحد كيفاش يحب ياكل زروديه مشرمله بيان سور مع الفواكه الموسميه المندرين. البنات اللي عجبتكم لا فيديو والوصفه ديروا لايك وابوني للقناه وبكم استمر. زروديه مشرمله بزاف بنينه. اكدوا لي شوفوا كيفاش جات مجمره جات المرقه خاتره الله يبارك. فيها بنت زمان الاشواق اللي ريحه الوالدين ما نحكي لكمش ربي يرحم والديا ان شاء الله. صحه فطوركم جربوها البنات. دائما نحب نحيي الاكلات والحلويات الجزائريه التقليديه للجيل الصاعد هدايا باش ما ينساوش التراث الجزائري الاصيل. نحبكم بزاف. دمتم في رعايه الله وحفظه. سلام.